والله فاتين قلبنا، هاي بعد ما جانا الصيف لحد الان، يعني طولنا ساعة واحدة وطنية ماكو. هالشكل احنا بس على المولدات ويزعدون السعر. بيش لمبير هنا؟ 13. 13000؟ اي. والذهبي؟ كله 16 ياخذون هسه من عندنا. اي. والمعدن ما يجيب الفقير. رخيص، انا يمي ب 20000. وين انت قاعد؟ انا باطراف بغداد. وين يعني بالشعب مثلنا؟ اي. لا ماكو شعب. والله العظيم. شنو احنا الغاز؟ الغاز يبيعونه. الله شاهد يبيعوا الغاز. حصتهم يبيعوه؟ اي يبيعوها، ما يشغلون نهائيا، يشغلوننا قليل. ما قلت يعني فلان قريبين عين على الشعب هم. زين؟ لازم يراعون المواطن. ما يراعون المواطن نهائيا. النفط مالتك وين؟ مو قلت لك خذوا النفط؟ سلفوا لي الكراسي.